أعزائي المشاهدين، أسعد الله مساءكم في عدد جديد من برنامج البلاد اليوم مباشرة من قناة البلاد، والذي يخصص عدده اليوم لملف أو مخرجات لقاء الحكومة والولاة وما ترتب عنها، وخاصة في مجال الإنعاش الاقتصادي وإعادة بعث ميكانيزمات الإنعاش الاقتصادي، إضافة إلى تنصيب اليوم وهو الحدث لنهار اليوم إلى تنصيب مجلس الأعلى، المجلس الاقتصادي الاجتماعي والبيئي، والذي أشرف على تنصيبه رئيس الجمهورية سيد عبد المجيد تبون اليوم بقصر الأمم. ولمناقشة كل هذه الملفات نسعد اليوم باستضافة في بلاطو البلاد الدكتور كمال بن خلوف، النائب البرلماني ورئيس الكتلة البرلمانية لحزب حركة البناء الوطني بالمجلس الشعبي الوطني. مرحبا بك معنا دكتور. مرحبا بك، أهلا وسهلا بك سيدي. شكرا لك. ربما في البداية شاهدنا وخلال يومين لقاء الحكومة مع الولاة، والذي أشرف عليه رئيس الجمهورية، حيث كان تحت شعار الإنعاش الاقتصادي، العدالة الاجتماعية والتوازن الإقليمي. يعني كل هذه اللي كان شعار اللقاء. يرى الكثير أن هذا اللقاء كان لقاء تقييمي حول ما أسداه رئيس الجمهورية من تعليمات ومدى تطبيقها، والثاني جاء بعد المخطط الحكومي الذي صدق عليه البرلمان بغرفتيه. يعني هناك من يقول أنه جاء لإعطاء التعليمات الصارمة بضرورة التطبيق الميداني وتأقلم الولايات مع المعطيات الجديدة. وطبعا بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. مخطط أو اللقاء اللي قام بين الحكومة بقيادة رئيس الجمهورية والولاة هو في الحقيقة يعني هو عادة مستمرة وليس جديد، يعني هو في طبعته الثالثة. نعم، لكن حتى كان في السابق، يعني في عهد بومدين كان موجود، هذا ماشي يعني جديد خلاص جديد. الشيء اللي يلحظ عليه هو أنه جاء بعد مخطط تصويت البرلمان على مخطط عمل الحكومة، الذي هو برنامج عمل الحكومة، الذي حاول أن يعطي صورة ربما في جمع بين توصيات رئيس الجمهورية وبرنامج رئيس الجمهورية ومخطط الإنعاش الاقتصادي 2021-2024، وكذا التوصيات المتعلقة بالمناطق الظل أو ما أطلق عليها مناطق الظل. جاء هذا اللقاء من أجل ربما تحفيز وإعادة وتقييم وتحفيز الولاة والوقوف على المشكلات الميدانية والواقعية، وفي صلبها وأهم ما في صلبها هو الاستثمار والمشكلات المتعلقة بالاستثمار، الذي توقفت بسببه كثير من المشاريع وتضررت من خلاله كثير من رجال الأعمال الذين تضرروا من جراء التوقف التام لعملية الاستثمار، مما حولهم إلى مفلسين بسبب هذا. احنا تمنينا لو كان هذا اللقاء يتطور إلى أنه ما تكونش الإدارة تسمع الإدارة، لأن الوالي إدارة والحكومة إدارة مسؤولة على إدارة، أنه يكون إدارة مع منتخب، لأنه الصورة الفعلية والحقيقية اللي حابين نمدوها فعلا هو لما تكون فيه رأي آخر، لما نشوف المنتخب، ماشي نقول جميع المنتخبين، ولكن مثلا لولاية بول، مثلا رؤساء المجالس الشعبية الولائية، اللي يمد صورة واحدة أخرى، وبالتالي ما تكونش الصورة فقط هي الصورة الإدارية اللي احنا نعرفه في غالب الأحيان أن الصورة الإدارية عادة ما تكون صورة نمطية وصورة منمقة وصورة لا تعطي حقيقة الأشياء، وإلا عليه كل مرة يندار اللقاء هذا والمشاكل ما تحلش، معناه أن التقييم وأن التقارير ما هيش صحيحة. ربما في هذه النقطة بالذات هناك من يقول لأنه كانت هنالك ورشة حول التشاركية في التصميم والتشاركية في التنفيذ التي أعطيت، التعليمات التي أعطيت للولاة، ومنها أيضا رئيس الجمهورية. هنالك من يقول أنه هذا اللقاء بالضبط جاء في يعني حتى في ورشته المغلقة وحتى في التعليمات اللي أسداها رئيس الجمهورية سيد عبد المجيد تبون، أنه جاء ليشدد على الولاة أو يعطيهم الميكانيزمات والخطوط العريضة عن كيفية تطبيق
هذا المخطط الحكومي ربما اللي هو الموجودة أو حتى في قضية تطبيقهم في الميكانيزمات الجديدة. ربما رئيس الجمهورية حتى شاهدنا في الخطاب أنه يحثهم على استحداث وعلى استعمال ميكانيزمات جديدة في تسيير هذه الأقاليم. هو الإشكال المطروح أنه الآن فيه إرادة نحو جزائر جديدة، نحو التغيير، نحو تحقيق كثير من مطالب الحراك. ولعل رئيس الجمهورية من خلال إعادة تجديد المؤسسات الدستورية سواء متعلقة منها بالشعب الوطني، تعديل الدستور، رئاسة الجمهورية والمجالس المنتخبة المحلية، هو داخل في سياق بث أو ضخ دماء جديدة في العملية من أجل إنجاح الإنعاش أو إنجاح ما يسمى بالتنمية. لكن عندما يكون هذا ولا يكون بالمقابل اللي هو الإطار الإداري الذي هو بقي نمطيا وموروثا حتى عن جزء كبير منه عن المنظومة الفكرية تاعو موروثة عن الاستعمار. ولذلك لا يمكن يعني لأنه الجزائر ما استثمرتش في التنمية البشرية. لعل في مخطط الحكومة جاء هذا المجال وهو الاستثمار في العمل البشري، لكن لابد من خبراء ليضعوا الميكانيزمات بأشكالها المتوازنة، ثم تكون فيه دورات أخرى التي تستطيع، لأنني أنا برنامج رئيس الجمهورية وبرنامج يتطلب أن تكون فيه جهد وتكون فيه إرادة كبيرة وتكون فيه استماع للمواطن. ما زالت الإدارة الجزائرية ترى المواطن، وهذه المصيبة الكبيرة، الإدارة ترى المواطن بأنه ما عندوش الحق يسأل، والمواطن ركبت له النظريه تاع انه ورث على الاستعمار اداره فرنسيه، ما زال في راسه عدد كبير منهم الاداره فرنسيه، هي جزائريه بصح في راسه. لماذا؟ لانه ورثها فيها بيروقراطيه قاتله. تلك البيروقراطيه مخليه، ولذلك الديمقراطيه التشاركيه هي تصنع الثقافه، ثقافه الحوار. احنا عندنا روح لاي مكان، روح لاي اداره، المشكل عندما يصير لي كونفلي ما كاش حوار، ولما ما يكونش حوار واش يصرى؟ الضغط يزيد، الكوكوت كي تغلق له الكوكوت اللي صنعوا دار له ثقبه. ولذلك ربما نتمنى ان تنجح هذا المحور. اكد رئيس الجمهوريه على محور التشاركيه في التصميم والتنفيذ، ما عندها اشراك كان المجتمع المدني، الفواعل السياسيه او حتى في محليا في التصميم. اولا اكد على التصميم، يعني مش حتى ننجزوا المشاريع باش نشاركوا الناس، يعني نصمموا معهم، وايضا في طرق تنفيذها. يعني اللي كان يذهب حول بعض المخرجات لهذا الاجتماع، كانت من مخرجاته حيث تكلم رئيس الجمهورية عن المضاربة التي أهلكت جيب المواطن مؤخرا، وأمر وأعطى التعليمات بضرورة تجريمها وإعطاء الترسانة القانونية واتخاذ الإجراءات اللازمة لتجريمها وتجريم أيضا ممارسيها. كما أيضا يعني أعلن دعم مسعى تعزيز الترسانة القانونية لمحاربة الفساد وحماية المسؤولين النزهاء بنظام قانوني. يعني كما كنا نتكلموا على البيروقراطية، في بعض الأحيان المسؤول ما عندوش روح المبادرة لأنه مكبل بترسانة من القوانين. في بعض الأحيان هو يروح يبادر حتى يعشي يقول لك راني متهم. نعم، هي في الحقيقة الفكرة الجوهرية تاع رئيس الجمهورية اللي سواء المتعلق بالمضاربة أو غير المضاربة، هي المضاربة هي نتيجة لبيئة، نتيجة لوضع. هذا الوضع هذا ما جاش من اليوم. هذا المضاربة كانت في أكسجين، مش كانوا الناس يعمروا القرعة ب 200,000 ويبيعها ب 3 ملايين، الخوه الجارو. كما كانش ناس كانت تعمر القرعة وتخبيها في الدار. متجرة في الأزمات، معناه الناس هذو اليوم مصوا الدم تاع الجزائريين في 20 سنة الماضية بشكل بالبنوك وغيرهم. الآن تطورت تبدلوا، ولذلك هذه العملية كلها ما يحكمهاش الإجراء، ما يحكمهاش التجريم فقط، يحكمها الشفافية، تحكمها الكفاءة. لما نجيب أنا مسؤول، والله نجيب واحد بالمعرفة، والله نجيبه والله نغطي عليه، والله هو داير مشكل وانا مغطي عليه، رايح بالضروره رايح. لما غدوه يشوفوا الناس باللي عليه الان انا نشوف فيها وزير يخرج من الوزاره يتحول للمحاكمه،
وين كانت الدولة لما كان يفسد؟ وين كانت مؤسسات الدولة لما كان يمارس هذه الأساليب؟ والي نفس الشيء، ولات شاف الدائرة ميار كذا. يا سيدي وين القانون هذا؟ هذا القانون يسمى يظهر الفساد تاعو غير ما يخرج من المسؤولية، ولما كان في المسؤولية معناه ما كانش شفافية، معناه كانت حماية للفساد. لذلك لابد من شفافية ولابد من الكفاءة، والوزير اللي موش كفء، الوالي اللي موش كفء، النائب اللي موش كفء، موش مجاله هنا. ما نزيمش نخليو الشعب حتى ينوض به نقولوا كاينه مشكله. ربما حتى رئيس الجمهوريه اكد على هذه النقطه بالذات في ضروره اتخاذ اجراءات، وحتى يعني خصص 4 نقاط لوزاره التجاره من ضروره تحمل مسؤولياتها ازاء كل هذه المضاربات عن طريق طبعا تطبيق الصارم كما قلتم للقانون. حتى بالنسبه للاكسجين لما تكلمت عليه، اسدى رئيس الجمهوريه تعليمات خلال هذا اللقاء بضروره يعني توفير كل مستشفيات عبر التراب الوطني انها تكون امكانياتها الخاصه لانتاج الاكسجين. ربما مررنا الى مرحله اخرى في نفس اللقاء. هنالك من يقول انه الذهاب الى انعاش اقتصادي يجب ان تكون تحرك على المستوى المحلي، لانه البلديه او حتى هي النواه، هي وين يحس المواطن بالتغيير الحقيقي. وهذا اللقاء جاء لتكييف عمل الولاة، محاولة تكييف عمل الولاة مع الإطار الجديد. الإطار الجديد ينص على أنه يجب أن الولاية والبلدية تولي خلاقة للثروة. نعم. بيد أنها اليوم هي تعتمد فقط على اعتمادات الدولة وتصرف ما تعطيها الأموال، لكن اليوم هنالك حث، وكأنه هذا اللقاء ورئيس الجمهورية هو راهي يحث ويدفع بالولاة باش يتخذوا إجراءات في التسيير وحتى على المستوى المحلي باش هذه البلديات وهذه الولايات تتكل على نفسها بالدرجة نتاعنا وتخلق ثروة. شوف هذه لازم نروحوا دائما للمنظومة الفكرية والمنظومة القانونية. احنا كيفاه رانا نشوفوا البلدية والولاية؟ إذا نشوفوا البلدية والولاية تعتمد على الدولة إذا نشوفوا البلدية والولاية هي مجال الاستثمار ومجال التنمية. في الحالة هذه لازم ننظر لها بمنظومة قانونية تتناسب مع هذا. لما أنا نجي ندير رئيس بلدية وهو منتخب ورئيس الدائرة يصرف فيه، ولما نجي ندير رئيس البلدية وهو منتخب والناس كل دير إضراب قدامه على السكن وهو ليس لا علاقة له بتوزيع السكن، ولما ندير رئيس البلدية المنتخب وكل الأجهزة الأخرى تصرف فيها، هنا ما يوليش رئيس. إذا كان دايرين رئيس بلدية نعطي له صلاحيات ونحاسبه. هناك نية في إصلاح قانون البلدية؟ لا أتحدث عن النية، أنا أتحدث عن الواقع. أما النية لأنه تكلم رئيس الحكومة. لا نعم هي فيه نية، ولكن النية متى تتحقق؟ تفهمنا احنا وتعلمنا أنه النية تاع الحكومة مرات تضرب سنوات. يقول لك النية، ولكن النية الوقتاش لأن كاين مجالات عاجلة. يعني رئيس الجمهورية اللي بتكلم عنه المفروض أنه آليا يكون من ضمن القوانين التي تنزل معناها تبدا الانتخابات البلدية تنتهي تطلع انتخابات جديدة، مجال شعبية ولائية وبلدية جديدة، تولي عندها قانون جديد. أليس سيد بن خلدون فقط في هذا لهم فقط الترسانة القانونية، أليس هنالك أيضا إشكال في نوعية المجلس البلدي؟ لما نقول نوعية هي التكوين البشري. البلدية في قانونها أيضا هي مستثمر، يمكن لها أن تستثمر في القانون الحالي. ورأينا بعض البلديات اللي على رأسها وفي مجلسها يعني إطارات وكفاءة في بعض المناطق نجحت ربما في التسيير البلدي وحتى في الاستثمار. هنالك في بعض الأحيان التكوين لما نرى أميين في المجلس البلدي، ولما نرى التكوين البشري أو نوعية المؤهلين أو العامل البشري في البلدية يلعب دور كبير في أنا أقول التنمية البشرية أساس. احنا منذ الاستقلال والنظام المنظومة الفكرية المعتمدة أن الشعب الجزائري خرج من الاستعمار راهو مسكين نعطيه له ياكل، فتكسرت قيمة العمل ودمرت قيمة العمل. لما جبنا الوزين كان المفروض انتقال إلى مرحلة ثانية. نعم. لما جبنا وزين حطيناه في أرض فلاحية، اللي يخدم في الوزين يسلك 250,000، واللي يخدم في اراضي فلاحيه يدفع الفلاحه نتاعو للدوك يعطوا له 25 دينار للقنطار.
يعني كارثه، ثم انقلبت الموازين، فالناس هربت من الفلاحه، راحت للعمل. لما راحت للعمل ظهرت ما يسمى البنايات اللي هي لي بيدونفيل، اللي هي بنايات فوضويه. بنايات فوضويه. السبب هذا كله وش ادى الى ان ما استهدفناش الانسان، لما ما تستمرش التجربه. يعني العمليه السياسيه تستمر. انا بالنسبه لي تستمر من خلال الرقابه، انه اللي جاء مجلس بلدي نطور، نخليه يتطور. لما المجلس البلدي يتطور ونطور المنظومه القانونيه، يتحول انه اللي يحكم بلديه ولا دكتور. علاه؟ ويولي متخصص. لماذا؟ لانه كاين المجالات وين يخدم. اما الان في المجلس الشعبي البلدي راهو يتلاقاو، روح تلاقى مع اعضاء المجلس البلدي، يوم على بالوش البلديه واش راهي رايحه وين صاده. لماذا؟ لانه رئيس البلديه معاه المجلس التنفيذي، المكتب التنفيذي تاعو، هما اللي يديروا كلش، والمجلس البلدي يتلاقاو مره في العمر لكن الا تتحمل ربما المنظومه السياسيه في الاحزاب السياسيه جزء منها؟ لانه في البلديه المعروف انه اليوم هذه الايام القوائم تشرف عليها الاحزاب السياسيه من مختلف تشكيلاتها. ليس من مسؤوليه الحزب السياسي ايضا كنواه هو اللي راح يقدم المرشحين بمختلف اشكاله، من مسؤوليته انه يعرف واش راح يقدم للمواطن في التشكيله نتاعو. لانه في اخر المطاف الحزب هو اللي راح يقدم كان الامي او الدكتور او الى اخره. ما كان حتى منظومه في العالم تفرض الدبلوم في المجالس البلديه مثلا. هذا هو الاطار الذي انجز من اجل باش نرفع المستوى. لكن المنظومه السياسيه ككل، يعني الطبقه السياسيه والمنظومه الحكم السياسيه كلها تتحمل مسؤوليتها نهار خلات التزوير يستمر، تتحمل مسؤوليتها نهار خلات احزاب تخرج اللي هي ما عندها حتى قيمه، تحمل مسؤوليتها نهار يولي 60 حزب ويشاركوا 10 احزاب ولا 15 حزب في الانتخابات. الباقي واش خدمته؟ معناه تميعت الحياه السياسيه. الان لابد من تصفيه الحياه السياسيه، وكذلك تصفيها بالشفافيه، بانتاج ديمقراطيه حقيقيه. اللي هو خدم الشعب يفوتي عليه، اللي ما خدمش الشعب ما يرجعش. نعطيك مثال الان. سنذهب الى مثالك، لكن قبل ذلك نذهب الى فاصل قصير ثم نعود. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم مرة أخرى في الجزء الثاني من برنامج البلاد اليوم مباشرة من قناة البلاد، والذي نناقش فيه اليوم مخرجات لقاء الحكومة والولاة، إضافة إلى حدث اليوم وهو تعيين تنصيب أعضاء المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي، والذي أشرف عليه رئيس الجمهورية سيد عبد المجيد تبون، ودائما مع الدكتور كمال بن خلوف النائب بالبرلمان ورئيس الكتلة البرلمانية لحزب حركة البناء الوطني بالمجلس الشعبي الوطني. مرحبا بك معنا مرة أخرى. دكتور بن خلوف، كنا نتكلم عن من مخرجات لقاء الحكومة الولاة هي ضرورة هذه التسيير التشاركي، ضرورة أنه البلديات والولايات أن تصبح خلاقة للثروة، أن لا تتبع الريع البترولي. رئيس الجمهورية كان واضحا، قال أنه الإنعاش الاقتصادي عليه أن يكون وفق هذه الظروف، وفق ظروف الأزمة، وفق ظروف كوفيد 19 وما ترتب عنه من أزمة اقتصادية. اليوم ونحن مقبلين أيضا على الانتخابات المحلية، مسؤولية الأحزاب، مسؤولية الجميع أن يقدم مجالس قادرة على رفع هذا التحدي. هو طبعا يعني التنمية الحقيقية هي التنمية المحلية. إذا قدرنا نوصل إلى إنتاج الإنسان اللي قادر يجيري، قادر يسير الإدارة المحلية اللي هي البلدية بكل مرافقها، ويقدر ينتج ثروة، هنا المواطن يقيس المواطن. لأن المواطن واش يهمه؟ المواطن يعيش يومياته. هذه اليوميات ما يشوفهاش ما يشوفهاش في ولايات حتى اخرى، يشوفها في البلديه تاعو، يشوفها في الدوار، يشوفها في البيئه. هو يشوف كثير من المجالات، راهي مجال استثمار يعني. ما يقدرش واحد ما يعرفش. الشباب الان، كاين شباب الان قاعد في داره او يخدم فريلانس، كاين شباب الان راهو شركه حل شركه ضخمه هو في الجزائر، والعمال تاعها اكل في مصر، عمالها اكل في مصر وهو في الجزائر، ويدفع لهم دراهم ونيمي وكلش الكترونيك وكل هذا النوع. هذا لما هذا مير ما يعرفش هذه
المير اللي عاجز يدير القمامة كيف يدير الاستثمار؟ لا يستقيمان. وهناك كثير من مشاكل الجزائريين هي نتيجة سوء تسيير محلي، مش طبعا مش اصلا على المستوى الوطني. مش على المستوى الوطني، هو المواطن يشوف اللي قدامه، هو يشوف في قدامه، يشوف في مير ما يقدرش يملى له عينه، ما يقدرش كي يلاقيه يقدر يقنعه، ما يقدرش يستقبل الملف نتاعو ويقدر يعبر له عن المشكل، ما يقدرش يلاقي ناس. انا نقول لك حاجه، المفروض انه المجالس المنتخبه تستقبل المواطنين حتى وهي دايره دوره نتاع مجلس او اجتماع، المواطن يسمع يثقف مفتوح. يتعلم، وبالتالي هنا تركب ثقافه اخرى ديمقراطيه تشاركيه. انت لما يكون عندك جمعيات، هذه الجمعيه اللي قريبه من الحزب تاعو يدعمها، وهذه المحاباه في التشاركيه، في التشاركيه. هذو الشباب دايرين جمعيه رياضيه ممنوعه هنا في العاصمه، وهذو الشباب ما وش معاه ما يعطيلهمش معنى ذلك انه هذا المواطن وش يحس. انت لما تكون مير تولي مير تاع الناس كل، مش مير على المخالطين تاعك ولا على اللي مشاو معاك، انت مير على يقول لانك مسؤوليتك عند ربي ومسؤوليتك امام الدوله. ولذلك المنظومه القانونيه مطلوب انها تمشي بسياق جديد. انا نقول من قديم ونقول وما زلت نقول لابد من اشراك في مجال التنميه المحليه الخبراء المرتبطون بعلم الاجتماع وعلم النفس. ما نقدرش نجيب نموذج فرنسي نحطه في الجزائر تاع بلديه، لازم البلديه الجزائريه تركب النموذج الجزائري بعقليه وتاع الصحراء ماشي تاع الشمال، وتاع الغرب ماشي تاع الشرق. نعطي له النمط اللي يقدر يخليه ان تولي ايجابيه ما تبقاش سلبيه. مشكلتنا الان هي اننا نهز نماذج قانونيه، نماذج معينه جاهزه ونحطها، لكن هذيك تبنات في بيئه وفي محيط وفي اقليم معين كل ظروفها يمكن ما تنجحش هنا. هو جيد انه نجلب افكار طبعاً وامثله حتى من الدول الناجحه، لكن عليها ان تتاقلم مع العقليه الجزائريه. نعم، تتاقلم مع العقليه الجزائريه، ولازم تولي لدى المواطن الجزائري قناعه. لما ما تكونش رقابه على المال، لما ما تكونش رقابه على المشاريع، لما ما تكونش منظومه قانونيه فعلا سليمه ومشاركيه، يعني فيها تشاركيه من طرف، دير مرسوم، دير قانون، دير كذا، وما عندوش علاقه بمختلف الفواعل الاجتماعيه. وبعد ذلك تولي كل مره انا عندنا قوانين، كل شهر نديروا تعديل تاع امر ولا كل شهر نديروا تعديل كل ما. لماذا؟ لانه لم يخضع لي الشورى الموسعه. لو خضع للشورى فنحن مجبرين على التكييف باستمرار. هذا حتى في المراس، حتى في التعليمات. دير تعليمه اليوم، غدوه يعني كاين مؤسسات داروا تعليمه قبل البارح عاودوا كيفوها واليوم زادوا كيفوها. لماذا؟ لانه ما كانش حوار. الجزائري المسؤول الجزائري فاهم باللي غير هو اللي فاهم، اللي بس هو راهو يشوف غير من زاويه واحده، ولكن غيره يرى من زوايا اخرى، لا في الفعل السياسي ولا في الفعل الاقتصادي ولا في الفعل الاجتماعي. والاكثر والادهى منه انه ما كانش رؤيه متكامله. يعني نجي نعالج الازمه الجزائريه نعالجها اقتصاديا، ولا الازمه الجزائريه مش اقتصاديه برك، الأزمة الجزائرية اقتصادية سياسية اجتماعية ثقافية، تتطلب منظومة كاملة. هذا المنظومة كل جزء منها يضخ في جانب، في النهاية نحط روحنا ونصارحوا الشعب. احنا مشكلتنا الإنسان مريض، هو مريض بالكونسير وانا نعطي له في دوليبران. ما تمشيش نقول له باللي راك عندك طريقه او باخرى، نجيب له بسيكولوج، نجيب له كذا، نجي نعطي له المرض تاعو. هو نفسه يقول لك المريض هو جزء من دواء نفسه. لماذا؟ لانك انا لما نكون على بالي بلي عندي السكر نولي ما ناكلش الحاجه الحلوه، بصح لما تعطي لي الدواء ما تقوليش تباه مريض واش يصرى لي. هنا يسبك شغل واحد حال للعين تسيح ولا قاعد ينشف. سيد بن خلوف، ربما كل هذه الأمور وتكلمنا عن التراكمات، ربما هنالك بوادر ليس نقول فقط حسنية، بل هنالك أفعال، لأنه التشخيص عليه أن يكون دقيق. سيطلق الإحصاء الاقتصادي وفي عدة قطاعات لكي نعرف ما لنا وما علينا. نعم. في مختلف القطاعات لإطلاق الخطط. نحن نعلم أنه، والكل يعلم من كان على دراية، أنه الأمر لن يكون بالسهل وفقا للظروف المالية وحتى وفقا للعقلية الإدارية وتغييرها. ألا ترون أن هنالك
بوادر نحو لا نقول الانفراج، انفراج ربما حتى هذه الأزمة، أو الذهاب إلى غد أفضل أكان في التسيير الإداري. ربما هنالك أفعال بدأت تقام، نرى اليوم مسؤولين في مؤسسات حتى اقتصادية يعاقبون فورا على أخطائهم، الشيء الذي لم نكن نراه، عوقبوا فورا. ربما هذا أيضا سيكبح جماح المفسدين في المستقبل. أنا معك في هذه، وانا مانيش نحمل الحكومه هذه، نحملها تبعات وسرها، لكن نقول هذه الترسانه وهذه هذا ما يجب فعله، هذا الشيء يتحمله الجزائريين كامل أكيد. لكن في العلاج نتاعو ما نشوفوش كذلك برؤيه واحده، لازمنا نشارك الكل. كما نتكلموا على التشاركيه القاعديه نتكلموا على التشاركيه وطنيا. لماذا؟ لان في النهايه هذه بلادنا. من بين هذه الميكانيزمات هي تفعيل المجلس الاقتصادي الاجتماعي والبيئي والذي تم تنصيبه اليوم، أيضا ليعطي مقترحات. هو هيئة استشارية مهمتها أنها تعطي الحلول، أنها تعطي المقترحات لحل مختلف هذه الأزمات. كيف ترون دوره في المستقبل؟ وهو اليوم رأينا أنه جمع فسيفساء من ربما الخبراء والمستشارين في مختلف القطاعات. أنا والله متمني المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي هذا الذي تنصب اليوم من طرف رئيس الجمهورية أنه يحظى بالاهتمام في تقاريره. أولا نطلب منه حاجة، أنه التقارير تاعو منه والجاي يبعثهم لنا بالعربية وبالفرنسي كما رانا، ما يبعثهمناش غير بالفرنسي وما ينشرهمش غير بالفرنسي، لأن هذه رسالة. الشيء الثاني أنه هذا مجلس المفروض هو الذي ينور الحكومة، لأنه هذا تخصص تاعو في مختلف القطاعات، ومليح ماذا بينا أنه يؤدي دور واحد آخر وإحنا طرحناه في المداخلة تاعي، وهو تقييم الآثار القانونية والتنظيمية للمشاريع. معناه ما يبقاش كلمه ندير قانون، كي ندير قانون المفروض عنده اثار قانون، عنده الاثار تاعو الميدانيه، نقيمها، علاه نخليها حتى تخرب ومن بعد نعاود نزيد. لا، هذا الدور الثاني. الدور الثالث يعني وهو يستشرف المخاطر. يستشرف المخاطر، واستشراف المخاطر يتطلب رؤيه مستقبليه. يعني هذا الوضع كله يتطلب اننا وزاره الاستشراف أو هذا مطلوب، لأن احنا في النهاية هذه دولة ماهيش أنا شخص كمال بن خلوف ولا غيره، هذه دولة لازم نحميو مستقبل ولادنا، نحميوه من خلال الاستشراف. وين شايفين المخاطر نقلصها، في النهاية نلقاو رواحنا قادرين نقود البلاد إلى مستقبل آمن. صحيح رئيس الجمهورية يسعى إلى أنه يدفع بالبلد إلى التنمية لكن ما تقدرش الأمور تمشي بسلاسة وبسهولة إذا ما تمش تفاعل الكل، وإذا ما فهمتش إدارة قادرة وربما تفهم. هذا ما هو ذاهب إليه، لأن لما نرى أنه يشرف على مراسم تنصيب أعضاء المجلس بحضور رئيس الجمهورية ورئيس مجلس الأمة ورئيس المجلس الشعبي الوطني والوزير الأول وزير المالية وأيضا رئيس المجلس الدستوري وأعضاء من الحكومة، نرى أنه هي رسالة لإعطاء القوة اللازمة لهذا المجلس في المستقبل. يعني في كلمة أخيرة قبل أن نختتم، ربما هذا المجلس الاقتصادي هو من أهم المؤسسات الاستشرافية حتى في المستقبل. هل سيكون له دور هام في خطط الإنعاش؟ طبعا هو دوره رقابي، وحتى البيئة والاجتماعي أيضا. هو دوره رقابي، لأنه هو تقاريره تجي بعدية ما تجيش قبلية، لكن دوره الرقابي هذا اللي هو مستشار لدى رئيس الحكومة، ودوره رقابي مهم جدا في تقييم الأعمال وفي استشراف المستقبل وفي الوقوف على الثغرات وتفاديها. وهذا المطلوب منه الآن ومستقبلا، خصوصا لما زادوا له الجانب البيئي، لأن احنا الآن الجانب البيئي راهو مهم جدا والآثار تاعو، لأنه كان نحسبوا الآثار تاعها تحسوها على المواطن، على الأمراض وما إلى ذلك، راهي تستهلك أموال طائلة. يتطلب أن يكون فيه يعني جدية لدى المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي ليؤدي الرسالة فعلية ورسالة حقيقية، ويكون الناس اللي فيه قادرين يحققوا الهدف من إنجازه. يعني احنا
متمنيين أنه تعطى له استقلالية أكبر، وتعطى له الآليات أكبر من أجل أنه نحط يدينا على مناطق القوة ومناطق الضعف من أجل أن نحقق نمو اقتصادي سريع. ونتمنى ذلك. شكرا جزيلا الشكر لدكتور كمال بن خلوف، النائب البرلماني ورئيس الكتلة البرلمانية لحركة البناء الوطني بالمجلس الشعبي الوطني، على كل هذه الإثراءات. نشكر مشاهدينا الكرام على كرم المتابعة والإصغاء. نصل إلى نهاية برنامجنا، نلقاكم في أعداد أخرى بحول الله. السلام عليكم.